40 و60 اليوم. الوغ نلقاو فيهم باغ اكزومبل ايمانويل ماكرون، نلقاو فيهم ديفيد بيكام نسلم عليه ماكرون حيوه، نلقاو فيهم جوستن ترودو لو بروميير مينيستر دو كندا، نلقاو فيهم كورت كوبن لو فامو روكور الله يرحمه. نعم الله يرحمه الله يرحمه. الخاصيه نتاعهم جينيراسيون اكس هذوما هما اللي قاعدين توا يشاركوا في لي ريجيم سوسيو، معناتها اللي يخدموا، اللي قاعدين يكونتريبيو في لي ريجيم سوسيو. هذوما عباد يخدموا باش يعيشوا، مش يعيشوا باش يخدموا. يخدموا باش يعيشوا، يلوجوا على ليكيليبر ما بين لا في بروفيسيونيل والفي بيرسونيل، وعندهم فيديليتي ولويالتي فيزافي دو لونتربريز. دونك ماذا بهم شكون اللي يخليهم يرجع لهم كاللويالتي هذيك. عباد هذوما معناتها يلوجوا على ايزون لو سونس دو لوتوريتي دو لا هيرارشي، معناتها ما عندهمش مشكله مع شكون يحكوا فيهم، يحبوا شكون ليدر فور يحكوا فيهم. عباد منظمين يلوجوا على الكومبيتيسيون. الوغ مشكلتهم هذوما بارابور الديجيتال شنو يخافوا اللي يوليوا مقصيين من الديجيتال. Ils ont peur de devenir des techno-exclus. Par peur de ne pas maîtriser le digital. هذوما عباد تولدوا في ايبوك ما عندهم حتى علاقه بالديجيتال، الديجيتال مش موجود بالكل. صحيح. حتى الانفورماتيك مازالت كي بدات. صحيح. دونك يمكن يعرفوا يستعملوا الاورديناتور ولا ليميت، معناتها مش مشكله. اللي باش يدخلوا في التعقيدات تاع الديجيتال والاشكاليات تاع الديجيتال ماهوش مستانسين، تظهرهم حاجه غريبه. Ils ont toujours peur d'être dépassés par le digital, d'accord. Donc le digital pour eux c'est une source de peur أكثر منه حاجة. Donc العباد هذوما كيفاش نجم نتعاملوا معاهم في المؤسسات par exemple dans les entreprises. Il faut les accompagner. Peut-être il faut leur réapprendre معناتها l'utilisation du digital من الأول جديد. نعلموهم نفورميهم نكونوهم باش هكاك ينجموا يتعاملوا بطريقه ايجابيه مع الديجيتال، وينجموا يستعملوا التكنولوجيا الديجيتال. ماشاء الله هذا مو سهل بالكل، لا اتونسيون. خاطر ما تعرف خاطر الديجيتال عقليه، سي اون مونتاليتي، سي كولتور جديده مش ما كانتش موجوده عندهم. هذوما لي جينيراسيون اكس، دونك لازم نتلاقاو بهم pour les accompagner باش يحلتوا ils maîtrisent le digital. توا لا جينيراسيون اي. alors جينيراسيون اي هذوما اللي تولدوا ما بين عام 80 وعام 95، دونك اللي اعمارهم اليوم ما بين 25 و 40 سنه. الوغ المثال نتاعهم هذوما مارك زوكربيرغ بي دي جي دو فيسبوك، كيم كارداشيان دونك لا مانكان ايتترا، يعمل واحد كبير برشا فيه، يعمل القرض فوالا. دونك الجماعه هذوما ان فيت يحبوا يعيشوا الدنيا، يبروفيت دو لا في وبعد يخدم. اوكي، ما عندهمش ثقه ياسر في المؤسسات، ما عندهمش ثقه لا في الانتربريز لا في الدوله، ما حتى حد، وما عندهمش لويالتي اونفير لا هيرارشي، ماهمش فيديل للمؤسسه نتاعهم. ils sont très ouverts d'esprit et ils sont flexibles, c'est très très important. معناتها عندهم ouverture d'esprit كبيره ياسر، وعندهم يتطوروا معناتها يتاقلموا داكور بالكدا. وهذوما العباد هذوما ils sont nés avec le digital، وقت يتولدوا هما وقت جا الديجيتال. اوكي، وقتها بدا يتسمى بريسك بدا فوالا بدا الديجيتال صح. ils sont nés avec la naissance du digital. alors هذوما qu'est-ce qui les motive؟ يحبوا الحريه، يحبوا الشانجمون، يحبوا لوتونومي، يحبوا يكونوا عندهم بريسك الانديبوندونس نتاعهم. ils sont individualistes، يحبوا رواحهم، يحبوا المصلحه نتاعهم وليبانيسمون نتاعهم. والعباد هذوما يسون دي زونتربرونور، معناتها كي تعطيهم مشروع يقدوه ويحبوا يتفورم، يحبوا يزابخين داكور. دونك تشوفوا هذا الكل توا الجينيراسيون هذيا تولدت مع الديجيتال، دونك تعرف شنو سمارت فون، تعرف تعمل سمارت فون كدا، يا با سوسي افيك سا، لي ريزو سوسيو ايتترا. دونك الجينيراسيون هذيا ما تخافش عليها ياسر. علاش؟ على خاطر دون بار الي اوفيرت ديسبري، دونك تتقبل افكار جديده. دوتر بار عندها فليكسيبيليتي، معناتها اقلم مع شيء جديد. يحبوا الشانجمون، ما عندهمش مشكله مع الشانجمون، دونك حاجه جديده اللي ديجيتال نجموا يبوف سو لابروبريي، معناتها يمتلكوها ويخدموا بها. ils sont autonomes، يخدموا حاجه، ils veulent se former، ils veulent apprendre. معناتها هذا مهم ياسر، معناتها حتى كان ماهمش متشبعين بالديجيتال 100%، بالفورماسيون بالابرونتيساج يتعلموا. فهمتك. دونك جينيراسيون هذيا عندها قابليه اكثر باش تتعامل مع الديجيتال.
يجيو الجينيراسيون الاخرى اللي هما الميلينيوز هما لي ميلينيو c'est-à-dire لا جينيراسيون زد هما اللي تولدوا بعد عام 95 الوغ اللي عمرهم اليوم اقل 25 سنه. هذوما الطيارات يتسموا. هذوما تقول الطيارات بارابور الديجيتال على خاطر تولدوا في قلب الديجيتال. صحيح. يولدوا في قلب الديجيتال. هذوما الوغ عندهم خاصيات كبيره ياسر ومهمه ياسر بارابور الديجيتال. الوغ ils sont rapides dans la pensée et l'action. يحاولوا فيها ويتصرفوا ils agissent rapidement. في دقيقه. يكونوا عندهم لوريجيناليتي دي جون اوريجينو معناتها يجيب لك افكار جديده ويجيب لك طرق تاع تعامل وحلول جديده دونك يسون كرياتيف عندهم الخلق والابداع الكرياتيفيتي من حتى شيء يخلق لك حاجه ويخلق لك سوليسيون. العباد هذوما دونك يخدموا اون ريزو دونك يسون كومباتيبل مع الديجيتال خاطر الديجيتال اللي اون ريزو دونك يسون اكزيجون يحبوا ديما الخدمه تخدم مليح معناتها مع رواحهم زاد صعاب شويه نحبوا هل الجينيراسيون هذه ما عندنا حتى مشكله اللي او كور دي ديجيتال تشبعت بالديجيتال تولدت معاه باش نقولوا رفعت من الديجيتال الديجيتال يتطلب رابيديتي نتاع الخدام هما يحموا فيها ويزاجيس فيها الديجيتال يطلب اوريجيناليتي وكرياتيفيتي باش تنجم تفهموا باش تنجم تبطلوا هم ما عندهم حتى مشكله سون اوريجينال سون كرياتيف لا جينيراسيون بارفيت pour maîtriser donc le digital. Donc هذه الزد c'est ça la génération Z. La génération Z. هذوما les trois principales générations اللي قاعدين نشوفوا فيهم توا معناتها سوسيولوجيكمون واللي دخلوا المؤسسه هو لا جينيراسيون الفا اللي جات بعد زد. الجينيراسيون هذه alors là معناتها سي لي جون اللي عمرهم 19 18 20 اللي هذوما الوغ لا هذوما يقول لك لو كان ما فماش ديجيتال احنا ما نجموش نعيشوا. يعطيك صح تو سامبلومون بكل بساطه بلاش ديجيتال ما يعيشوش معناتها ils sont entourés des outils digitaux le smartphone les réseaux sociaux etc. ما عندهم حتى اشكاليه مع الديجيتال دونك حاولنا ترافير سيت اناليز ان بو سوسيولوجيك on a essayé de comprendre كيفاش ces différentes générations يتعاملوا مع الديجيتال خاطر اليوم في كونتكست وين معناتها on ne peut plus se passer du digital في الكونتكست تاع الكونفينمون والكريز وهذا اللي هو الديجيتال c'est une solution très très importante pour que l'activité تقعد تتمادى pour la continuité de l'activité et aujourd'hui on voit clairement qu'on peut plus fonctionner sans ces solutions digitales autrement ce n'est plus possible de travailler et de continuer l'activité. صحيح ميرسي بوكو سامي على التفسيرات هذه دونك الناس كلها ولا تنجم تحط روحها في انا جينيراسيون يا اما اكس يا اما واي يا اما زد يا اما زد الفا دونك ميرسي بوكو et la semaine prochaine une nouveauté signée DJ Jedi Sometimes. اسمه زاد une excellente reprise instrumentale du titre Modern Talking You're My Heart, You're My Soul by